السلام الاخوان، نهار جديد، فيديو جديد. شكرا على ال partage، شكرا على الكومونتيرات، شكرا على التعاليق ديالكم الزوينين. بما كاين واحد الاخوان واحد المعلومة عن السريع، بما هاد اليومين هذه راه ما شاء الله ديال الحراره، والحمد لله على كل حال. الحرارة وصلت 47 كما كتشوفوا معنا الاخوان. الماء بارد، الماء بارد الاخوان، والماء يكون نقي، والفيتامين الاخوان ضروري تعاونوا الفيتامين، الدجاجات ديالكم بالفيتامين. الماكلة الاخوان في الصباح بكري وحتى المساء تيبرد الحال، في وسط النهار ما تعطيوش الماكلة الاخوان. كما كتشوفوا معنا القطيع الجديد ان شاء الله اللي جاي الموسم الجاي ان شاء الله. ها انتم كما كتكون الحرارة الاخوان، الدجاج ما كيخرجش كاع حتى هو للمسرح، فهمتوا؟ ما كيخرجش كاع للمسرح، كيبقى حتى هو ثاني داخل بحال وسط الكور كما كتشوفوا معنا. ها انتم ما شاء الله القطيع ديالنا الجديد ان شاء الله راه فيه سلالات حرين، وفيه خليط، وفيه هجين، وفيه كلشي. بالنسبة للحمر الاخوان راه فرنسي، كنتسناو ان شاء الله يوجد باش نعزلوه. كاين سلالة l'australorpe، كاين leghorn، كاين ال Plymouth Rock، كاين Sussex، عده سلالات ما شاء الله. كاين الفيومي الذهبي حتى هو غيتعزل، كلشي الاخوان غيتعزلوا ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. يبقى غير السلالات الحرين اللي غنخدموا بهم الخليط. الفرنسي غيتعزل بوحدو، الفيومي الذهبي غيتعزل بوحدو. تبارك الرحمن كما كتشوفوا معنا هانتوما الاخوان، الدجاج نعطيهم مياه باردة فيها الفيتامين والحمد لله. اليوم الاخوان في هذه الساعة هذه راه دايرة 47 درجه ديال الحرارة كما كتشوفوا معنا. الكوري الاخوان بارد الحمد لله، ما شاء الله بارد. انا براسي ما كرهتش نفرش ونجلس نعس هنايا، برودة هنايا صراحه. كوري بارد على الدار. بعض المرات كنجيب كرسي وكنجيب معايا شي ديك ديال القهوة وكنجلس هنايا. هنا صراحة بارد، كنبقى مراقب منها، مراقب الدجيجات ديالي، ومنها كنكون انا مبرد معاها. هانتوما الاخوان ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا القطيع هذا اخوان ان شاء الله هو اللي غادي يكون البيض المتوفر ديالو ان شاء الله في شهر 10 في الاخر ديالو ولا شهر 11 ان شاء الله. هاد اليومين هادي راه الاخوان راه الحرارة ما شاء الله شد الحرارة قاصحة الاخوان. وهاد المعلومة عن السريع الاخوان، ديما الوكالات نقيين، الشرابات نقيين الاخوان، وراه شوفوا راكم عارفين شنو كديروا. ومعلومه عن السريع هذيك قلنا الناس اللي ما عارفاش، اما الناس اللي احترافيين راهم قاد بشغلهم وعارفين شنو كيديروا. التهويه الاخوان، التهويه ضرورية، التهويه في هذا الفصل ديال الصيف التهويه ضرورية الاخوان. التهويه انا راه البارح حتى الباب شوفوا تبارك الله قداش، حتى هو راه خليته محلول عليه، حتى هو راه خليته محلول، ما بغيتش نسدو. البارح كانت الحرارة واليوم ما كاين الحرارة، اليوم غنخليه مفتوح على حساب التهويه. والحمد لله حتى الكوري بارد، حتى الكوري مساعدني، كون ما كانش الكوري بارد كنا غنوصلوا نوقعوا في مشاكل، ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله ربي ان شاء الله كيدوز كلشي. وضروري الاخوان من المسرح، ضروري من المسرح الاخوان، الدجاج في العشية كيخرج كيسرح، ضروري من المسرح الاخوان. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا الاخوان، هاد الدجاج بردنا ليه الدعوة برا شوية، وها هو خارج تبارك الله، كي خارج كله كيسرح. كاين اللي مشى واللي هي للدورة، كاين اللي داخل كياكل. اخوان ضروري في الحرارة الفيتامين والماء بارد الاخوان. انا بالنسبة عندي البير تبارك الله كيجيب الماء بارد، ما كندير لا ماء في الروبي، ما كنجيب الماء ديال الثلاجة لا والو. والانسان اللي ما عندوش هذاك راه هانتوما كاين شي عدد قليل اللي داخل كياكل. هانتوما كما كتشوفوا معنا تبارك الله الدجاج راه كامل خرج للمسرح، ها هو جالس يقلب كيرعى، امور عنده مزيانه. هانتوما كما كتشوفوا راه داك الاخر راه هو يلاه جاي من لهيه، والحمد لله الامور مزيانه وكل شيء على ما يرام الحمد لله. هذا النهار الاخر في الحرارة تقاتلنا ودوزناه، ولكن الحمد لله بحال هاد العشيشي كاع هادي ها هي جا الاجهاد الحراري ها هي، ولكن الحمد لله الحمد لله على كل حال. هادي يومين 47 درجه ديال الحرارة zéro نو فوق، والحمد لله الاخوان الحمد لله الحمد لله. ها هو كاين اللي خرج هنا الاخوان، كاين اللي خرج هنايا شي خرجوا ياكلوا الرجله، اللي كيعرف الرجله الاخوان، والربيع هنايا هادي ان شاء الله غنزرعوها فصل الاخوان، غتكون فصل. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان الفراج ديالنا ديال الفيومي ما شاء الله بداو كيقوقعوا، وهذه هي الامور تبارك الله. فراج ديال السوسيكس، فراج ديال الفيومي، نتشيوا ديال الفرنسي. تبارك الله الحمد لله، الدجاج ناشط خارج كلشي بخير، ايوا الحمد لله. هادشي تجي ديال الاسترالوب، هادشي اخرى ديال الاسترالوب، الاسترالوب الفرنسي ما شاء الله اللي جور، والحمد لله. يلا الاخوان ما تنساوش شي like، شي commentaire زوين، شي تعليق زوين، شي حاجة زوينة اخوان فرحونا بها، شي كلام زوين، اي حاجة راكم عارفين شنو كاين. يلا تحياتي لكم.